صدق شذب. شيلي العلامة دي. فين السكور ده؟ شيلي العلامة دي. شرحة برماني بجد تنزل. يلا هلا حبيبي، انت تسوي هذا لايك، بعدين هذا الروح يسوي هذا سبسكرايب، بعدين سنو سوي فعل الجرس، بعدين فلبينو. من وين انتي؟ من مصر. اهلا وسهلا. على شنو بيحكي؟ حاجات وسخة بقى. يلا عادي، لا ضوجين. الضجين ايه؟ يعني don't be like شلون الترجمة لي اياها؟ وقف don't get mad at him. لا تضجين يعني ايه لا تضجين؟ يعني لا تنزعجين. لا تضايقين. بحب اللهجة العراقية. عندي صاحبتي عراقية بقالي معها 18 سنة. ما شاء الله. ما تعرفين منها عراقي؟ يعني حاجات بسيطة، يعني زي بقول لكم. زي ايه؟ دول ماي انشبي. كمان ايه الكلمة دي؟ شماي. شماي. شو يعلموها خطاي؟ شماي. بتقول ايه؟ الشادر. ايه الشادر ده؟ شنو؟ الشادر معرفش. الشادر كده يعني. شجر؟ معرفش والله. شجر لو شادر. كده شادر ده. شادر. يعني مال عزة. بقى كده. رحمن خليلي يو ام بي لا تصير. هو دقيقة هسه حطيت ساج. وعلمتني على حاجة تانية. صدق شذب. حبيت. صدق شذب. كلمات كتيرة والله، بس أنا بنسى بقى. لا احنا ما شاء الله نعرف لهجتكم. اي والله. اللهجة المصرية بقى أفلام ومسلسلات. أنا دزارة مصرية بجد؟ والله. في ماما بدت رحمن هناك كذبت نيسان. في حد هنا عندي في البيت ما عرفش بيعمل ايه الزبالة ده. الزبالة ده حبيت. لا والله مبينة وقحة هي. والرابط واحد يمي. تاعت امك انزل. لا كور. شو بده شغلات وسخة؟ مين؟ تعرفني. أنا لا هي قتلتوهم بقى الناس الزبالة دي. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر يا عالم. الله أكبر. عنده كار. لا والله. والله. انتوا بتستعبطوا ولا ايه؟ هو شيء like this. حاسة في حاجة غلط بس ما اعرفش ايه. هو احسن لا تعرفي. يقول لك احيا واموت على البصر. صدق شذب. صدق كذب. والله انت تصنيف شو يعني انتم شمالكم. ما خلينا نلعب ذات امك. انتم شمالكم تضحكوا كده. لا بحبكم والله. اضربوا بالكار. في حد عنده سكوب 8؟ والله انا عندي سكوب 4. صدق شذب. لا انا عندي سكوب 8. لا عندي سكوب 10. يفيدك؟ شريد بيسكوب 10. سكوب 8. ها مش عاوزة في حاجة. انا عندي سكوب 8. تعالي والله بحبك. خلي اقول لك شغله يا بنت. ما حبيتش هات يا بنت خليه وين خضمين السكوب ليش تطيه بدل بول. صدق انتوا ما يغزر بيكم. صدق شذب. لا مو كذب. تشي بتشا شباتي. يا ايه انت من وين؟ من مصر؟ انا اسكندريه. اسكندرانيه. يعني هسه نيجي زياره، يعني نيجي زياره وكيلنا سمك. اوكلك ايه؟ سمك.
سمك بتاع مسك اوكي لك يس. سمك وفريخ وحاجات وقبوط وكل حاجه موجوده بقى. شنو؟ والله احنا رادينا دليل سياحي. خلاص عاد مشونا على مصر. حياكم الله. والله البيت بيوسع من الحاجب، ما اعرفش بيقول ازاي كده يعني. يقول له تقول لكم شلون يقولوها، عين غطا وعين فراش. عين غطا وعين يعني بطانيه شنو؟ بقى كل حاجه. انا عارف تضحكوا على ايه؟ حول الله. لا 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 لا، عين غطاء هلا قول لي اللحاف. الشغله. عين غطا هلا قول وعين لي فريش الشغله. بقى. تعودي علينا احنا هنا هوايه. البيت بيتكم بقى خلاص. احنا نشاقه يعني لا تاخذين اي شيء انه يا هذا نعيب عليك او شيء. اي صدق لان الشاقة هواية البيت يعني بيتكم نمزح بقى. هواية. البيت بيتكم بقى. لا تسلمين. حياكم الله والله. بس انا دلوقتي مش في مصر. في شكته. وين؟ انا بالعراق دلوقتي. هو خلى سلمينا نروح وين منها بالعراق؟ وين؟ بربج شو مسوي بالعراق؟ مش عامله اي حاجه. ايه وين بالعراق؟ بربش يعني ايه؟ باعي باعي يعني بربج. صدق؟ بربج. من خلاص، ربك؟ يعني احنا بنهرب من صدق شذب تقولوا لي بربش؟ وانا عارفه. لا لا باعي صدق كذب من ربك؟ يعني باعي مو شذب كذب يعني كذب بي مش كذب. طيب هسه ما قلتينا انت ايش تسوين بالعراق؟ ثواني باكل وبتكلم معكم. اوكي اوكي عادي. ايش تسوين بالعراق؟ انا اكل. اصبر ده تاكل. لا تعلف؟ ايه قلت لا ايه؟ تعلف. انا مش عنزي يا ابني. تعرف ايه؟ انا عارفه دي بقى. اللي بيعلف العنزي شنو هي؟ والخرفان. لا احنا نقولها بين اصدقاء يعني شو يعني بين الشقة يعني. غفران. لا اذا احنا اصدقاء نقول له لا تعلف لا تاكل هواي. وانا كمان بستمتع معاكم بقى. او والله انت حبابة هنين لا والله بينه. لا والله بينه وقحه يا حبابه. ايه ما تغلطش بقى يا ابني. ده انا حبيتك بالبدايه زي اخويا بس ما تغلطش بقى. مش عاوزه اوريك. مش عاوزه اوريك ام مرسي بقى. لا انا عاوز اجيب مرسي ومرسي. احنا نريد نشوفها والله شلون قاعد. صدق ايش عجب رحتي العراق؟ ثواني بقول لكم القصه من بدايتها لنهايتها. اوكي قاعدين احنا ما عندنا شيء والله. اسمع يعني ما تتشاق يعني هاي فعلا بالعراق. الحمد لله. هيك الانسان احسن. سلام عليكم. انتم هيك صدقتوا ان اني مصريه؟ طبعا لا صديق انا ما كذا. اقتنع والله الصراحة. والله انا ما اقتنع. والله زين الحمد لله. لا انا عراقيه واحكي وياكم عراقي بس احب هيك احكي مصري لان امي انا مصريه. اهلا وسهلا. انا كنت اريد اقول لك لما تقول لي بنطيك باند كنت بقول لك تنطي بنت بلدك باند بس هيك سكتت قلت اريد اضحك وياكم. وين بالعراق؟ من هالجهة هو؟ انا من بغداد. وين بغداد انت؟ والله انا مو ببغداد انا بالكويت. شلونكم شو اخباركم؟ والله شوف في ولد. شلونكم شو اخباركم؟ انا شوف في ولد والله. هاي الصدق تحكي له كذي. لا صدق. اي والله انا شوف في ولد من الاول بس ما حكيت. كلكم هيجي. كلكم هيجي. اي احسكم كرهتوني ما ادري. وقع قلبي. لا ما كرهناك بس انما ما اشوف فيك من الاول. لا انا اللهجه قويه صح؟ لا لا انا مو عارف الصوت بس صوت بنيه جايبه مضبوط. ايه شو بالله غير مرة ثانية. قسم بالله هذا رجل هذا مشكل ولا عليه ازم. انا فلان بيرابيني يا حبيبي حبيبي. عزيز كان محدثكم ناصر العنزي يوتيوبر كويتي. يعطيكم الف عافيه وشكرا. كان بصراحه يعني شيء جميل. يعني فضحنا. لا. وبنهايه الفيديو يا ابني لا تغشمر. بنهايه الفيديو سوي شير وسبسكرايب وفعل الجرس عندك عشان يوصلك كل شيء ينزل بالقناه.